اصغر مايك راح يمر عليك. الحين انا بس يبي يسوي واحد فيديو يغير الصوت عادي. حب صيف اكثر ولا شتاء؟ شتاء. زين هذا مايك جديد ايش كثر كفاله؟ كفاله لمده سنه. ويلك بعلبة عشان تحفظه وتشحنه بنفس الوقت. يحتوي على مايكين وقطعة التايب سي اللي تركبها بالتليفون، واذا ضغطتها مرتين راح تقدر تغير بين الاصوات، وحتى تقدر تعزل صوت الازعاج اللي برا. يقعد معاك على الشحنة الواحدة 4 ساعات، ولا تنسى ان كفالته لمدة سنة.